حظ يا خويا من الإسلام عدانا يا حسن، قريد وعاين حالتي ويا النساوي، يا ابو علي منين ابتدي تنتهي منين؟ كم نايبة وكم فاجعة مرسوم بالعين. لسان حال السيدة زينب. نهض يا خويا من اللي سمعنا يا حسين، قعيد وعاين حالتي ويا النساوي، ابو علي منين ابتدي انتهي منين؟ كم نايبة وكم فاجعة مرسومة بالعين، طول الدروب باب العدا ثقلك يا ون اليتامى بهالفن فجعتي والبيت، وعظم نصيب على قلبي يا خويا، عشتك على حر الثرى جيت بنتك، عشتك على حر الثرى جيت بنتك، عشتك يودا جسمك الدام بلا تغسيل، راسك على الروح انشاف، وعلى صدرك داستني الخيل، افتكي ودمعاتي تسيل، جسمك الدام بلا تغسيل، راسك على محيشة، وعلى صدرك داستي الخير، وعلى صدرك داستي الخير، من بعد ايامي صبت روح وعزية، اذكر لك ايام الهضم الغادري، محد عاش لمن حد الحاد بضعنا للكوفة وصياط الشمخي لا قبية، عين الشماتة كلبت في سبايا، لمن وصلنا الشام لطاغي هدية، ويا اليتامى حاير بسفرة مريرة، بين حسرة كرب البنية رقية، وعين الشماتة بكل بدل في سبايا، لمن وصل الشعر الطاغي هدية، ويا اليتامى حاير بسفرة مريرة، وردين حسرة كرب البنية رقية، سكنة الفاس اليتيمة من الوجه أيوة حسينة، الطفلة هي راس الإجابة، وبلتي بنا هذه محية، سكنة الفاس اليتيمة من الوجه لك ايامي صحبه وعزيه، اذكر لك ايامي
جدتنا في محيا سكنة الروح اليتيمة من وجهها وحسينا طفل حينا راسك إجابة ضلتنا في محيا سكنة الفاق إجابة وبطشة ماسك إليها ولاحت بالبواكي
والاكتشاف قبرك الي نوره اللي يضل يشف اللي قبر عندك قبل وديعة والله فقدك يا الاخو اكبر فجيعة اللي بقبر عندك قبل وديعة والله فقدك يا الاخو اكبر فجيعة التحويك اندفك والثار اخي انسى ومصحبك هافك العين وانت دمع ما تجي في بعيني يا حسين وانت دمع ما تجي في بعيني يا حسين وحنا جينا من يسف ونرفع عليك الدمع ونكشف جبهتك نوره اللي ضل يشع وحنا جينا من يسف ونرفع عليك الدمع ونكشف جبهتك نوره اللي ضل يشع يا اللي بقبر تصيح بنوعي يا عم ابويا اليوم